السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله زينين. قبل فترة قصيرة، يعني قبل يومين او ثلاثة، نزلت فيديو على اليوتيوب تقريبا ما يقارب 15 ثانية، حاجتكم بي اسالوني، اجتنا هواي اسئلة وراح اجاوب على سؤال سؤال. نبدا بالاسئلة. السؤال الاول من مروان العاشق: يا مادة تكرهها؟ انا اكره اثنين مادات، رياضيات والانجليزي، هذن مادات اثنين اللي اكرهن. السؤال الثاني من قناة تحشيش عراقي: كم عمرك وين ساكن؟ عمري 16 سنة وساكن بغداد، تحديدا منطقة الحسينية. اجانا السؤال الثالث من نورة العراقية: شنو نوع الكاميرا تستخدمها؟ طبعا انا جاي استخدم مال موبايل، وان شاء الله من اطور القناة، يعني من ادخل لي في 2003 اجيب لي كاميرا. كان السؤال الرابع من مصطفى الملكي: يا صف وكم اخو عندك؟ كان صف ثاني متوسط، والاخوان عندي ثلاثة وانا الرابع. جان السؤال الخامس من البصراوي حسون: شنو امنيتك؟ طبعا 99% من العراقيين امنيتهم الامن والامان، انا هم الامن والامان. من ابن السراي: شو اسم صفحتك الرسمية على الفيسبوك؟ صفحتي الرسمية على الفيسبوك هذا طالع على الشاشة، الممثل المخرج جمهور، الصفحة الرسمية ضيفوني بيها. جانا سؤال سابع من حمادة وام: شنو الشغلات اللي تستعملهن اثناء التصوير والمونتاج؟ يعني اساميهن. جاي هسه stand وموبايل، كاميرا مال موبايل وميكروفون. اثناء المونتاج استعمل KineMaster، هذا هو، نزلوا خوش برنامج حلو. جانا السؤال الثامن من محمد الفتلاوي: منو الدولة اللي تحب تدرس بيها يعني بالجامعية بالمستقبل؟ خلينا نعبر المتوسطة. الدولة اللي يحب يدرس فيها الأردن، يعني يقولون هناك الدراسة قوية، مو مثل بالعراق. جانا السؤال التاسع: نصيحة، إذا عندك لابتوب استخدم برنامج Sony Vegas أو مونتاج الموبايل. واتمنى اشترك بقناتك، يعني اشترك بقناتك. والنصيحة مالتك، يعني انا ما عندي لابتوب، حكيت من الساعة ان شاء الله بالمستقبل اذا وصلنا 2000 3000 4000 5000 مشترك اجيب كاميرا واجيب لابتوب ان شاء الله ونطور القناة. انتهت حلقتنا هذا اليوم، اتمنى عجبتكم الحلقة. لا تنسوا تسوي like على صفحتي على الفيسبوك، الممثل المخرج جمول، الصفحة الرسمية، ضيفوني. واذا عجبتك الحلقة سوي لي like، واذا ما عجبك سوي dislike. واتمنى يعني توصلون لايكات عالية، وما بقى شيء على الالف، وصلونا الف وانتم قدها. واتمنى انطونا افكار، يعني بالتعاليق اكتبوا لي افكار، وانا بالفيديو اللي ورا هذا راح اكتب صاحب الفكرة، وانا ان شاء الله راح اطبق الافكار. لا تنسوا تسوي لي like، واشوفكم ان شاء الله مقطع.